مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس. مرحبا دكتور. مرحبا بك، يعيشك. شكرا على قبول الدعوة. شنو تقييمكم للوضع اليوم؟ يظهر لي بالواضح للعباد الكل اللي الوضع مازال حالة نجم نقولوا سيريوز. باش هو انت تشوف اللي الارقام واضحين هما بنفسهم. وقت اللي نشوفوا المستوى نتاع لي كا ولا الحالات ولا لي ديسي، ترى اللي فريمون قعدنا في مستوى عالي. 99 البارح عدد الوفيات، واليوم هو تو الجمعه الاخرى فما ارتفاع، بدا بارتفاع شويه. هو كيف تجي تشوف الكورب كامله من الابيديميك. احنا بدات صعدت في افريل بصفه هامه، ومن بعد بدات شيء هكا شويه يتحسن، على خاطر il y avait des mesures en particulier في رمضان. il y a eu des mesures importantes خليو اتخاذ اجراءات. الاجراءات هذوك ما خليو فما بدا ينقص بشوي بشوي، ولكن نشوفوا. وتعرف انت ديما فما ديكالاج نتاع جمعتين ابوبري ما بين لي زيفينمون والنتائج. نشوفوا اللي مالوروزمون برشا توانسه سمعوا الكلام في العيد وما عيدوش اتسيتيرا، مي نشوفوا اللي كمان فما عباد اللي ما فهمتش اللمات العائليه فيهم زاده. وقت اللي يتلموا برشا عباد فما ريسك امبورطون. ورانا أنا باش نأكد اللي اليوم ما سي امبورطون اللي نحاولوا وإن شاء الله العباد اللي تسمع فيا يركزوا اللي باش ننجحوا باش نعديو سيف نقولوا في ظروف تكون مستحبة. لازم كل واحد منا يشارك في الحالة هذه. فما هذاك من الناحية العامة الفاكسيناسيون، فما برشا إجراءات قاعدة ناخذوا فيها، أما هذاك ما يكفيش. وقت اللي شفنا مع المختصين في الابيديميولوجي ومع الأوبسيرفاتوار، راو اللي الكورب العامة تمشي، ومن بعد ساعات هي تبدأ تحسن، ومن بعد وقت اللي نشوفوا فما دي كاسور في الكورب سا كوريسبون ديما سوفون للعباد. فما غولاشمون، فما غولاشمون العباد يرخيوا التراخي نتاعهم، وفما بعد ساعات فما تسهيلات صارت اللي بعد شفنا اللي مالوغوزمون التسهيلات التسهيلات وقت اللي انت بعد ساعات on a permis il y a un moment نقصنا bon باش نذكر dans le détail mais في les déplacements il y a un moment il fallait gérer les déplacements, ça n'a pas été fait etc. تنقلات والحاجات من نوع هذا نشوفوا. وسورتو لو ريلاشمون هو من بعد ساعات الارقام تخلي تقول اي نقصوا العباد، نخفوا شويه، نخفوا على العباد. انا اللي يقلقنا سيكو وقت اللي انت تحسن في وقت الكوفر فو بار اكزومبل، العباد اوتوماتيكمون يخموا سيء. فهمت؟ وقت اللي نقول انا التخفيف اللي مقلقني، التخفيف هو معقول. نحب نقول باش انت فو جيري حسن الوضع نتاع الناس ماذا بيك باش تنقص الضغط البسيكولوجي والضغط المادي وكل شيء. اما ديما العباد يخموا. انا تتراه هذه حاجه تتراه في الشارع، انت من غدوه تخرج تلقى اقل عباد لابسين كمامات، وهذا لازمنا نخرجوا منه. لازم كل مواطن منا يفهم. بالعكس لازم نكملوا في العمل، نكملوا في التباعد، نكملوا في البور نتاع الماسك، نكملوا في غسل اليدين، توت لي ميزور هذيك نتاع البريفونسيون اللي تفهمنا عليهم. سي الهادي ودكتور هادي وسليتي رئيس اللجنه العلميه لمجابهه فيروس كورونا، علاش اليوم مثلا مناطق كما القروان كما القصرين كما قفصه كما بدنين هي اليوم الاكثر، ولا شمال الغربي ولا كذا الاكثر تضررا متواجد فيها اكثر العدوى نسبه التحليل الايجابي؟ بون توا قاعدين نشوفوا دابور العدوى مربوطه وقت اللي تحلل لي كا مربوطه باللي ريغروبمون فاميليو.
دونك فما التجمعات العائليه. دونك فما لو كومبورتمون انديفيدويل الفرديه. فما لو كومبورتمون انديفيدويل. والحاجه الاخرى اللي هذايا الجرثومه قاعده تمشي في البقايع بكل، وانت كومون ديريج النيفو المستوى نتاع ليمونيزاسيون نتاع المناعه الجماعيه. نجم المناعه في بقعه كانت مشيت اكثر، على خاطر في المده اللي قبل صار فيها اكثر وبقعه اقل فيها، وهو راهو بليزيور بارامتر صعيب باش تحددها بارامتر برك. وفما بقايع اللي صارت اقل مناعه، دونك وقت اللي يجي الفيروس هذا جديد ينتشر نتاع الانجلي، ينتشر بسرعه كبيره. اما جوستومون انا هوني مش نقعدوا مركزين على الفيروس، انا نركز على مادامني نعرف فما حاجه قاعده تتسرب، ناخذ الاحتياط نتاعي. كيما تسمع انت وقت اللي واحد يبدا وناخذوا الواحد العام، كيف نسمعوا فما سريق في منطقه معينه في مده معينه ومازالوا ما تشدوش، مو العباد الكل تولي تعس على السعي نتاعها وتعس على دارها وكل شيء، حتى لين نوقفوا كل السريق وتتعدى الازمه. هيك الاحتياط واجب وين ديما نبدا بالعبد بالشخص. ما معاك انا ماذا بين نخمم ديما في المجتمع كامل، اما خمم في روحك. والتونسي ديما يظهر له مادام هو تو لا كح لا عنده سخانه، دونك هو معفي من المرض، وهذيك اكبر غلطه. لو فرضنا انت عندك مناعه خاصه والمرض ما ظهرش عندك، ما تنجم تكون تعديته ومنعت. اما اللي داير بيك ابدا بعائلتك، ما تخممليش في الجار، ما تخممليش في اللي يخدم معك في المؤسسه، خمم في هذوكما. والحالات اللي راوهم وين الحق تو جاي سيف، وتعرف الكومبورتمون نتاعنا يتبدل، وبرشا عباد تشدوا باش يتسيبوا تسيبه واحده. بداو فما تسيبه صارت في العيد، صار فما عباد عملوا المواسم. انا موسم هذا مانيش وقت موسم اللي باش تتلم العباد وعشاوات ودنيا. اليوم باش يجيونا فما عباد اللي مبرمجين عروسات، رانا مواطنين ونسمعوا داير بينا اش قاعد يصير. فما مهرجانات سامحني دكتور، امبارح اجتمعتوا لقراءة الوضع ومتابعة الوضع، شنو هي المقترحات اللي تقدموها اليوم؟ احنا المقترحات هو تطبيق المقترحات، على خاطر يزينا ما نقعدوش نعملوا في الفيرجول، وعليش فما فيرجول وعليش فما اكسكلاماسيون، مش هذا اللي هام برشا. اللي هام هو التطبيق. باش نحكي لك حكايه عادي، مشيت اون غروند سيرفاس، هي مبنى كامل تدخل، فما سيد في الباب، عديت ما نعرفش علاش جاني انتباه، درت جاء مرأة وراجل، المرأة تعديت بالماسك، الراجل مش لابس. يا أخي العون وقفوا قالوا لا. في الآخر خذا الماسك من عند ما نعرفش شكون اللي ترافق فيه ولبسه ودخل. من بعد ما دخل عمل هكا نحاه. جيت باش نقول كلوفك مش كلوفك، خلينا من اللي أنا لجنة علمية، مش حكاية لجنة علمية كمواطن. جيت ماشي ومن بعد استنيته كيف غلط، حكيت معاه. في الأول لا يون رياكسيون متقلق، كيف فسرت له البس. أنا بالإكزامبل هذا شو نحب نقول، ساعة العون هذاك ونشكره 20 مرة. يجيش وزير داخل العون هذاك نعمل له شابو با، إذا يوقف الوزير يقول له البس الكمامة قبل ما تدخل. سي امبورطون الكلام هذا اللي نقول فيه هام برشا. الأعوان بكل اللي واقفين في المساحات الكبرى ولا المساحات الكبرى ان جينيرال، نطلب منهم طبقوا التوصيات، ما يهمكمش في العباد. بون سي فري كو بعد ساعات حاجه خايبه كيف في واحد يسمع كلمه خايبه، ولكن هو كعون يحافظ علينا راهو حاجه هامه، وهذيا ما لازمناش نسلموا فيها. دونك احنا اون دي ريكومانداسيون ما نجمش الدوله تحط بوليسيه بارتو، حتى بوليس عون كيما العوان، ماهوش ما نفرقش ما بين عون يشغلوا المؤسسه وعون من الحمايه وزاره الداخليه. كيف احنا نحترموا بعضنا. هذاك كيف قال لك البس الماسك،
ما عنده حتى شيء، لا ينوي عليك خايب، لا ينوي هو. لدولة غير قادرة دكتور. نعم. الدولة ما نجمتش تفرض القرارات اللي ليه تاخذ جوستومون ليه بربي نخرجوا من منطقة الدولة. أنا نحب تو نتكلم في المواطن، أنا تو في التاكسي فما المواطن، في الكرهب فما المواطن، في الدار فما المواطن، مانيش نحكي مع الدولة، نحكي مع المواطن. أنت كيف تجي باش تدخل العطار ما نوصلش للجراند سيرفاس، كنت في الدار تجي خارج للعطار البس الكمامة، تي خطوتين شنو على درج باش نقضي كمام عطار حتى العطار خاطر بقعة ضيقة نبداو لاصقين لبعضنا، نبعد شوية وانت تعمل وما يصير لي حتى شيء. راهو هذا ونعاود نأكد يا مواطن تونسي يا مواطنة، راهو الحل في يدينا، على خاطر قد ما نحتاط قد ما مش باش تصير صفر عدوى سانيكزيست با، اما نقلصوا في العداد هكاك، نقلصوا في الانعاش، نقلصوا في الحالات الخطيرة، ونجموا وقتها نتلهي وتصير ديناميكية في البلاد. وخاطر ما لازمش بلاد تقف، اما باش ما تقفش كل مواطن هو لو ريسبونسابل indépendamment des mesures générales. Les mesures générales d'accordo. اما تنجم تعمل دي mesures générales اذا المواطن نادر با ما يمتثلش وما يشاركش، مش يمتثل ماهوش بشي، ما نحبوش دون السنس تطبيق، انا نحبه هو يشارك في لا ريوسيت في النجاح نتاع هذا باش نقصوا العدوى. شو يقول الموديل الماتيماتيك نتاعكم اللي اعتمدتوه؟ وزير الصحه يقول راهو باش نوصلوا معناها 4000 من هوني حالة وفاة. وزير الصحه وقت اللي يتكلم هكا يقول لك اذا اون نادير با جوستومون مش ما ننخرطوش في المنظوم، خاطر نخرجوا قرارات مش مشكل، اما القرارات اذا المواطن ما يطبقهاش يا ريسك. وهذا اللي حب يقول نتصور سيد الوزير، سيكو إذا ما نعملوا حتى شيء، إذا ما نحتاطوش، إذا نرجع لك للعروسات. أنا وقت اللي نسمع فما عباد من توا محضرين في جوان وجوية عشوات باش يلموا فيهم 200 عبد. مهرجان قرطاج راهو مهبط برنامج من جويليا وأوت، سامحني سيد الدكتور هدي وسلاتي، هل أنتم على علم بهذا؟ باش يعملوا مهرجانات كلي لو بروتوكول احنا بنصف العدد. on va voir احنا on n'a pas discuté des protocoles qu'ils ont prévus، ما وصلناش اللي احنا لا فما برمجه وكذا وعقود مي ils doivent faire attention. هيك شفت حتى في ils doivent faire attention والا يمنعوا. on verra la situation انت والسيتواسيون اذا نشاركوا باش نخفضوا في أرقام العدوى من هوني لآخر جوان حاجة، وإذا الشيء ماشي ويتطور حاجة أخرى. ما هيش حاجة هكا اليوم ما نجمش أنا نعرف شنو اللي باش يصير لو 1 جويي مادام ما نعرفش الحالة لو 1. وهذه عليه تو نجم نعمل دي موديل ماتيماتيك، أما في الموديل ماتيماتيك كيف نحط المواطن يشارك في المنظومة كاملة، تو نبدأ متهني كيف نحط اللي ماهوش باش يشارك. انا نقول لك لا، اما اليوم نعاود ناكد ونكلم المواطنين الكل، ردوا بالنا ناخذوا الاحتياط اللازم المده هذه بكل كيف نقربوا لبعضنا. هي هذيك المشكل، هذيك العدوى تصير بوقت اللي العباد تقرب لبعضها. هذه موجه رابعه ما يهمش، اسمعني انا كلمه موجه ثالثه ولا رابعه مش هو الاهم الأرقام مازالوا عاليين. أنا نسميوها رابعة ثالثة خامسة سي با البروبليم، اللي يهم اللي اليوم الأرقام مازالوا عاليين. أنا وقت اللي نشوف الأرقام ديما نلقاو لو تو دو بوزيتيفيتي الجماعات الفارطة ديما يتراوح ما بين 30 و20 en sachant que المدة الأخرى في بعض الجهات كما قلت أنت قبيليك لا واللي ما صاروا بتاتر انفلاتات الشيء طلع بصفة كبيرة 60% تقريبا، طلع بصفة كبيرة. بيان انتندو هو شنو على خاطر بيان انتندو البؤر كيف تمشي لهم باش تلقى لو ماكسيموم، يوريك اللي مازلنا العباد ما تاخذش الاحتياط الكافي، ما تاخذش الاحتياط الكافي. هل أنه مرجح رفع حظر الجولان ومقترح في جويليا؟ دكتور هدي وسلاتي احنا اللجنة العلمية
شو اسمه الكوفر فو est un élément important. ما نجمش سي اون دي ميزور اللي هي في تطبيقها ميم سي ليا كيلكو ديراباج مي مالغري تو متبقى بصفه امبورطونت. اليوم سي اون ميزور على لاكيل اون تيان. ما نعرفش انا في جويليا شنو هي الحاله، اذا صفر حالات يمكن ما نجمش هوني نعمل تكهنات بارابور اون سيتواسيون اللي مربوطه بالكومبورتمون نتاع شعب كامل. سيدي وسيدتي رئيس اللجنه العلميه لمجابهه فيروس كورونا، نحب نختم معك بحاجه في علاقه بكره القدم. نعرف انه ما يصير الان في مصر انه سيسمح للجماهير الرياضيه في مصر بنصف تقريبا عدد طاقه استيعاب ملعب بصير فيه مباراه نصف نهائي لكاس رابطه الابطال الافريقيه الترجي والاهلي. الترجي تلعب ماتشوها في تونس. هل انه فما امكانيه لسماح للجمهور بالدخول مع الجمهور التونسي باش يمشي الغادي؟ لا هوني في تونس. أنا اليوم احنا ما حكيناش فيها، مازلنا ما تلما فما حاجات هامه اكثر من هكا، مازلنا ما حكيناش في اللجنه العلميه، دونك ما نجمش نعطي رايي الاخوان. ما نتصور لا برودونس ما تخليني نقول لك ماهيش حاجه مطروحه اليوم، مش حاجه ممكنه اليوم ما نتصورهاش ممكن، فهمتني. والاصل ديما الحذر هو اهم حاجه. بارك الله فيك سيدي وسليتي، دكتور هادي وسليتي رئيس اللجنه العلميه لمجابهه فيروس كورونا. نخليك كلمه الاخر. يبارك فيك، ونزيد ناكد واللي يستمعوا فيا بكل، رانا مع بعضنا، كل واحد منا في عيشته نتاع كل يوم يحاول يعمل الاجراءات اللازمه باش للوقايه. ما يظهر لك شيء انت مانع منها الوباء ولا عائلتك مانع منها الوباء. راهو كيف نراو نعرفوا عباد كيف بعد ساعات واحد يكلموه يهز التليفون يقول لك فلان راهو في الانعاش، قلبنا يترعد. دونك كل مواطن ينجم نامبورت كيل مومون تصير له حاجه من النوع هذا، ودونك نأكد ونعاود نأكد مع بعضنا ان اون لوت ضد هالوباء هذا. وبارك الله فيكم.